الولاد، دراري، رجال، دريات، كلشي ولا تيكذب. كاين الكذوب، كاين الزفيط، كاين النفاق. اليوم انا تنطلب من هاد الامهات وهاد الاباء والدراري والدريات يحاولوا ينقصوا شوية ديال الكذوب. علاش هاد الكذوب خرج على عائلات، دمر بعض البيوت الزوجية كما تنقولوا. اليوم دابا كاين بعض الراجل تيتلاقى مع دريه في الطريق وتيكذب عليها، ونهار تيتزوج هو وياها تيطيحوا في مشاكل كبيرة. ها هو بغى يتزوج بها ياخذ يلاه تيدير l'acte ديالو هو وياها، تيضرب معها شهر، تيمشيو لدار القاضي، تيوليو الطلاق. شكون دابا اللي واكل العصا؟ هي ديك السيدة. اليوم علاش اخويا غتكذب على راسك وتكذب على ديك السيدة ولا ديك السيدة تكذب عليك؟ اليوم انا تنتمنى من الانسان، دابا كاين واحد الانسان تيكذب باش ياخذ مبالغ ديال الفلوس، يقدر يمشي بهم لل tiercé، يقدر يقمر بهم، يقدر يدير بهم شي حوايج اللي خطيرة. كاين اللي تيكذب على المراة ديالو، وكاينه المراة اللي تتكذب على الراجل، وكاين الدري الا ما كذبش على دريه ما تيبانش بانه راه واعر، تيبان في واحد ال programme اللي كبير ال niveau ديالو، ولكن لا، هذا راه غلط. انا تنطلب من المجتمع المغربي حمراء حمراء، صفراء صفراء، سالينا. علاش؟ خافوا من الله عز وجل، راه كاين الله صاحبي. واش دابا انا علاش غادي نكذب على راسي ولا غنكذب على واحد الانسان؟ علاش؟ بس زعما نبان انا في واحد المستوى، في واحد ال niveau، راه غتخرج على راسك وغتدمر ولادك وتدمر الزوجة ديالك والبيت ديالك غادي تدمريه، وغادي تكون اخويا في واحد الجو اللي ماشي هو هذاك، غادي تخربوا الاوراق ديالك، غادي تخربقوا. اليوم تنطلب من المجتمع المغربي الزفوط والكذوب والنفاق، حاولوا تحيدوهم، الله يجازيكم بخير. جا عندك انسان قال لك اعطيني، سلفني، مثال سلفني 100 درهم وانت ما عندكش، وتتقول لي راه عندي ولكن باغي نمشي نقضي بها واحد الحاجة. علاش؟ ما عنديش، ما عنديش، حمراء حمراء. لاش غادي تكذب عليه؟ عندي وما غنعطيكش. donc اشنا هي هذه؟ مني تتكذب وتتقول لي ها هي عندي 100 درهم ولكن ما نعطيش لك، باغي نقضي بها واحد الحاجة وانت ما عندكش، ما تتخافش من الله عز وجل؟ كون على يقين ولد الناس، راه كيف تدين تدان. خذوها من عندي هذه، راه شو الصحراوي خوكم تيقول لكم واحد الكلام اللي بغيتكم تكون عندكم واحد النقطة في الدماغ ديالكم، لا للفشل ولا للكذوب، هادشي ما خدامش، طريقه فاشلة. اليوم تنطلب من الرجال ومن العيالات يصالحوا الازواج ديالهم، تكون بيناتهم واحد الصراحة اللي في المستوى، باش العيش ديالكم اليوم، القوتي ديالكم والعيش ديالكم ودوك الابناء باش يتربوا في واحد الجو اللي محترم وواحد الجو اللي زوين، اللي غتكون عندك انت قيمة والمراة تكون عندها قيمة. donc انت تتكذب على مرتك ومرتك تتكذب عليك، كون على يقين بان الحياة ديالكم الزوجية غادي تكون على فشل، بانه ما غتكونش في المصطلح اللي بغيتو، ما عمركم غادي تربيو الريش. كونوا على يقين بانكم في الاخر المطاف ديال هادشي غتولوا في المحاكم، غتمشيو لدار القاضي، غتولوا في المحاكم، تولي الطلاق الشقاق، غتولوا في واحد الاتعاب اللي خطيرة، غتولوا في واحد المشاكل اللي ربما اللي غادي تدمر لكم الحياة ديالكم. انا تنطلب من المغاربة الله يرحم لكم الوالدين يكون الصدق وما يبقاش النفاق وما يبقاش الخدوع وما يبقاش الكذوب وما يبقاش هاد الزور والزفيط، ما يبقاش هادشي خدام. كون على يقين الا مشيتوا بواحد الطريقة ناجحة، كون على يقين بان المستقبل ديالكم غادي يطلع الفوق وغادي تكونوا بواحد الاحترام، بواحد الشرف، وحتى الابناء ديالكم غادي يتربوا، ما غيتربوش على الكذوب والنفاق. حتى الوليدات ديالكم ملي غيشوف الراجل والمراة تيهضروا بطريقة سلمية وزوينه وما فيهاش الكذوب، ما فيهاش الزفوط والكذوب، كون على يقين بان هذوك الابناء تما غادي يخرجوا التربية حسنه. اليوم انا تنطلب منكم الله يرضي عليكم، حاولوا ما تبقاوش تكثروا بزاف في الكذوب باش تبانوا دابا نتوما تبانوا في واحد الموقع وتبانوا في واحد المستوى وواحد ال niveau بان راه حنا راه باينين واعرين، زعما راكم واعرين، ولكن نتوما ما تتشوفوش وراء هذاك الستار، وراء الستار بانه غتدمروا الحياة ديالكم وغتدمروا الازواج ديالكم والابناء ديالكم وبعض العائلات. كاينه دابا عائلة تجي عندك للدار وتتسد عليها الباب، علاش؟ حشومه. راه مهما جا عندك داك الضيف راه تحبك، وصله الرحيم هذه راه تتسمى صله الرحيم. مهما جا عندك ودق عليك في الدار، واخا يكون عندك القليل وحليتي ليه الباب وضحكتي في وجهه، الصدقة جارية. من الضحك لي في وجهه والله العظيم الاخوان كونوا على يقين بان الصدقة جارية. انا وليت تنشوف هاد الظاهرة هذه، ما بقاوش العائلات يزوروا الاقارب ديالهم، ما بقاوش يزوروهم كاع بصفة عامة، صافي ما بقاوش يزوروهم، فهمتي؟ دابا هنا دابا راه هاد الناس اللي دمروا العائلات ما تيخافوش الله عز وجل، راه كيف تدين تدان، راه حشومه. اذا اصابتك مصيبة قول انا لله وانا اليه راجعون. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والناس استغفروا الله واستغفروا مولاكم، استغفروا مولاكم، وحيدوا منكم الكذوب، حيدوا منكم الصفيط، راه ما خدامش، راه تتخرجوا على العائلات ديالكم، الازواج ديالكم، البيوت ديالكم، تدمروا بعض الاولاد ديالكم، بعض البنيات ديالكم، تتخرجوا لهم على المستقبل ديالهم. الوليدات ملي تيشوفوا الاب والام تتكذب، الولد ملي تيمشي l'école وتيدخل المؤسسه، كون على يقين بانه حتى هو غادي يكذب على دوك الوليدات، ودوك الوليدات تما تيتربى فيهم الكذوب وتيتربى فيهم الزفيط، تيولي هذاك الوليد حتى هو تيولي يكذب. لا، حشومه هادشي، طريقه فاشله. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، الله يصلح لكم الابناء ديالكم والامهات ديالكم والازواج ديالكم. حاولوا تحيدوا هذا الكذوب وحيدوا هذا الزفيط كما تنقولوا، باش تكون الحياة ديالكم بواحد الاستقبال وتكون بواحد الاحترام وتكون حياتكم ناجحه. وشكرا.